السلام عليكم. واش نقول لك؟ اللي نقولها لك كاع الامة شافتها. L'arbitre كيما يقول il a tué le match. L'arbitre لعبنا contre l'arbitre، l'arbitre غلبهم. بيناتي ما مش حتى واحد ما شافها الا هو. بيناتي كاع ما كاش، siffla لهم penalty كاع ما كاش. Dans l'ensemble l'équipe تحسن ملحوظ في الفريق على جميع الاصعدة، بدنيا ولا تقنيا ولا تكتيكيا، كان تطور ملحوظ ملحوظ جدا. واذا كان تمينا بهذه الوتيره ان شاء الله الفريق تكون له كلمة ونكونوا في المراتب السبعة خمسة الاولى ان شاء الله. دوك عندنا وقت ضيق على الماتش تاع JSK، شاو البرنامج تاع اللي Donc غدوه ان شاء الله on va faire une séance de récupération ونخدموا sur le plan technico-tactique و sur le plan d'organisation sur le terrain surtout. هذا ولا خاصنا وشيخ بني لازم ما يخفاش عليك هذه الملاحظة توقف عليها. اول شيء بدا به c'est l'organisation terrain puisque on n'a pas travaillé sur le plan technico-tactique. كنا ناقصين شوية l'organisation، كنا ناقصين l'occupation sur terrain، placement، طايطه صوالح. هذو هما الامور اللي نخدموا عليهم ان شاء الله. فيما يخص الجانب البدني انا واصلين نسبه كبيرة، تقدمنا في الجانب par rapport les autres aspects. كاين autres aspects مازلنا، كما الجانب النفسي، الجانب الاجتماعي، الجانب الخططي، الجانب هذو مازلنا ان شاء الله نزيدو نطوروا فيه. شكرا شيخ.